السلام عليكم. اليوم غادي نخدموا لو شيمان دي لتر unité 3 évaluation page 104 et 105. غادي نخدموا غرامير كونجيغيزون لورتوغراف ديجا خادمينهم، ولكن هذا غيكون فيديو جامعهم كاملين. السلام عليكم. يلا نبداو الغرامير. عندنا جو سولين سولمون لي فراز امبيراتيف، يعني غادي نسطروا على الجمل الامريه. الجمله الامريه او لا فراز امبيراتيف ديما كتبدا بواحد الفيرب مصرف في الامبيراتيف، يعني هنايا باش كتسالي il se termine par اشنو par un point d'exclamation اولا un point. نبداو. عندنا شونطون لي ناسيونال افون دالي اون كلاس. عندنا شونطون ها هو فيرب شونتي مصرف في الامبيراتيف، يعني هادي فراز امبيراتيف. هنا او سو تروف هادي بلا ما نكملو القاعده، لا راه كتسالي بعلامه استفهام باينه. هنايا سوا برود اون ترافيرسون لا شوسي، هادي سوا تا هو مصرف في الامبيراتيف. حتى هادي عندنا الي اون كولوني دو فاكونس pour vous amuser، حتى هادي راه مصرف في الامبيراتيف. هنا لو مونوبولي ايت ان جو دو سوسيتي، هادي لا ماشي فراز امبيراتيف، واخا كتسالي بون مكتبداش هنايا فيرب مصرف في الامبيراتيف، هادي فراز ديكلاراتيف يعني ما كايناش. هنا ابرون لو فيرب ابروندر في الامبيراتيف، عندنا سو تيرمين بار ان بوين ديكسكلاماسيون، حتى هادي فراز امبيراتيف. كيل بيل كرواسيير، هنا كنلاحظوا كاين واحد التعجب، يعني هذه ماشي امبيراتيف وما كتبداش الفيرب اصلا. هنا فيزيتي لو فيرب فيزيتي او لامبيراتيف، هذه فراز امبيراتيف. بالنسبه لا كيسيون 2 جو ريلي شاك فراز ا سون تيب، يعني غادي نديرو نصيلو كل جمله بالنوع ديالها. هنا عندنا جو مي سوي انسكري او كلوب دو سبور، هنا يعني كاين واحد كيخبرونا بواحد هذا اللي كتب هاد الفراس كيخبرنا بواحد الخبر، جمله خبريه هي لا فراس ديكلاراتيف. كومون المهم ديما تشوفوا في الاخر علامه استفهام، هذه نيشان ما كنتناقشوش فيها، هي فراس انتيروغاتيف. ندوزو الكونجيغيزون بلا ما نطول عليكم الفيديو. جو كونجيغ لي فراز اونتر بارونتيز او بريزون دو لانديكاتيف، يعني هادو اللي اونتر بارونتيز غنصرفوهم بريزون دو لانديكاتيف. نبداو. عندنا لي سيكليس رالونتير، لي سيكليس شنو كتعوض لينا؟ il baisse، يعني هنايا رالونتير. عندنا فيرب دوزيام جروب لي تيرمينيزون ديالهم اي اس اس او ان تي في بلوريال، يعني رالونتيس. هنا نو رومبليسون، كاع هادو دروس قريتوهم في البداية ديال العام قبل هاد ليفالياسيون، خصكم تكونوا عارفينهم. نكملو ندوزو لا فراز نيميرو 3، لا ليكتور éclaircir les idées éclaircir الى غنصرفو لا ليكتور. شنو كتعوض لينا؟ كتعوض لينا ils sont اس، يعني ils sont اس في تيرمينيزون ديال لي فيرب دوزيام كوب راه كيساليو اي تي، يعني غنحيدو اي ار ونعوضو ب اي تي. بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 2 جو كونجيغ لو فيرب اونتر بارونتيز او بريزون دو لامبيراتيف. خصكم تكونوا عارفين بريزون لامبيراتيف، مكنتوش فاهمين الدرس قولوا لي نشرحوا لكم في فيديو في 2 دقائق ولا 3 بالسربه فيه لي تيرمينيزون وكل كوب كيفاش كيتصرف. هنايا entre vite et cherche nos jouets. B, les enfants jouaient mais ne franchissaient pas le mur. هنايا عندنا C, range vos affaires. هنايا عندنا vous غنديرو ranger vos affaires. غادي ندوزو جو réécrit les phrases à la deuxième personne du singulier selon le modèle. عطاونا هنا واحد المثال، ايكوتي لو بروفيسور اي ريفليشير. هما هادي راه جمله امريه ولكن الفيرب ما مصرفش، هنايا ها مصرفو. هنايا هاد ايكوتي بحال هنايا كانت اونطري في لامبارتي ولات اونطر، حتى هنايا ايكوتيش ولات ايكوت، وهذا دوزيام جروب باش ولا عنده اي اس هنايا بحال هذا اللي درنا هنايا. لا ولكن هنايا لي زونفون درنا فرانشيسي، هنايا راه كاين غير بحال كنخاطبو غير واحد. المهم عندنا فينير لي دوفوار اي جوي، غادي نقولو فيني لي دوفوار اي جو. هنا allumer la télévision et choisir un dessin animé. هنا بلاص allumer vers premier groupe غنديرو allume la télévision. ندوزو دابا l'orthographe. La question numéro 1, je souligne le sujet et j'écris les verbes au présent de l'indicatif. يعني هاد لي verbes نصرفهم في présent de l'indicatif. أميرة إسماعيل aime، حيت هاد جوج ديال الناس يعني pluriel. les jeux vidéo كيبغيو ولا يحبون ألعاب الفيديو. أميرة شوازي، شنو شوازي؟ يعني تختار ان جو éducatif، tandis que Samir préfère les jeux de simulation، كيفضل les jeux de simulation. leurs parents التليفون كيتحرك هنايا مزيان. leurs parents
فين وصلت. Leurs parents sont contents de leur choix et leur demande de pratiquer d'autres activités. Ils réfléchissent à de deuxième groupe et choisissent deuxième groupe حتى هو la lecture de sport. Question numéro 2. J'ai réécrit la phrase en commençant par la phrase هذه اللي بادية بهاد le magicien et le clown. شنو غادي نديرو ليها دابا؟ شنو في الاول كتبادي بلو ماجيسيان بوحدو اي ومصرفين هنايا. دابا الا درنا لو ماجيسيان اي لو كلون يعني جوج الناس، ماشي غير لو ماجيسيان بوحدو، جوج. اشنو غتولي هاد اي؟ غتولي سان سيغ لا سين. وهاد ايل بحال الا هو شنو غتولي؟ غيوليو لهم بجوج، يعني غنديرو له واحد الاس ديال بلوغيال. فينيس لو نيميرو اي ساليو غنديرو له واحد الاس. لو بوبليك هنايا جو باغ لانتري، يعني غادي نديرو واحد الباغ على لانتري. لانتري هو الداخل اللي مثلا تيكون الفرق ما عندهمش نفس النوع. مثلا هادو بعد ما كيقدروا يكونوا مثلا عاطينك الحيوانات وسطهم مثلا وسطهم مثلا شي وسطهم مثلا ان ليفر، وهما كاملين حيوانات، ان اليفون لو ليون الى اخره، وسطهم ليفر هو الداخل بحال ما كان هنايا. ولكن هذا كمثال اللي عطيته لكم هنايا. شوف هذه كتسالي اي او، هذه اي او هنا كاملين كيساليو اي او في الاخر، هذه لا. اذا هذه هي لانتري. هنايا بالنسبه للبي اون في نفس الحاجه، هذه اي او. هنايا هذه كتسالي او، هنايا عاوتاني نفس الحاجه، هذه اي او. اذا الداخله هي هذه كتسالي او ان تي. هنا بالنسبه للتي اون سيري كتسالي اي او، هذه كتسالي اي اس، كتسالي اي او، هذه كتسالي با. هادو كاملين عندهم واحد اي هذه عندها. اذا هذه هي التعريف دابا.